الدكتور عبد الحميد النجدي وعلم الأسانيد عند الشيعة. هذا الحديث عندنا ضعيف. لماذا؟ لأن فيه مجهول، وكل حديث جاء في سلسلة رواته مجهول فهو ضعيف. لأن فيه أبا عمرو الأعجمي. أبا عمرو الأعجمي ارجع إلى كتب الرجال في مذهب أهل البيت عليهم السلام التي ألفت من قبل العلماء الأعلام، فتجد أن أبا عمرو الأعجمي مجهول، ولذلك هذا الحديث ضعيف. فأنا الآن صفحة 39 محمد باقر المجلسي حققت الرواية صحيحة ضعيفة. أنا أقول إذا يعني حقق هو الرواية التي لا أنا أحتج عليك من كلامك. أمر الصحابة هل هو حققها؟ عزيزي أنا أتكلم. لا شأن كل شيء حقق. ليش لا شأن؟ لا شيء حقق، لأن الآن سأتكلم عن هذا. أخي أتكلم عن شيء لا تقول أي رواية تأتي بها تقول صحيحة ضعيفة مرسلة. لست بحديثكم، أنت تقول لا صحيحة. أنا أناقشك في مبانيك في الحديث. لا هو ناقش في لا أنا أتكلم وياك تقول لي هذا. أنا أتكلم وياك. كيف تكلمني أنت؟ أقول لك هاي تقول لي هذا. أنا أمشي على سيرته. أخي أنا الذي أعتقد. عفوا دكتور، أنا الذي أعتقد أنه لا علم للحديث عندكم ولا أسانيد عندكم. هذا الذي أعتقد. أولا هذا إنسان كثير الكذب والافتراء، لأنه ينقل لنا روايات لا أساس لها من الصحة، وحتى الشيعة لا تعترف بها، لأن الكليني كل ما عند الكليني علماء الشيعة كلهم يقولون بأن ما في الكليني ثلثيه ضعيف. ليس هذا نحن نأتيه من البخاري ومسلم أصح الكتب، وهو يأتينا من الكليني. اسمعني شو يقول. وين أبو حنيفة كان حامل السيف يهدده؟ وين الصفحة في هذا الكتاب؟ الكافي الروضة المجلد الثامن صفحة 292. يقول هذا الناصبي. نشوف أيضا ما هو السند فيه، هل هو ضعيف، هل هو لابد أن تذكر السند فيه. يقول أنا أترك السند لك لابد أن تقول. لا موجود السند. أنا ما عندي الكتاب. عندك كتاب الكافي؟ لا ما موجود عندي. جاي بدون إصلاحات؟ لا الحمد لله أنا جايب كتب، ولكن مو المكذوبات اللي تفترون بها هذه. طيب إن شاء الله يتبين. الحمد لله لا تستطيعون. تقول هذا حديث صحيح عندنا؟ هذا في كتاب الكافي. هذا حديث صحيح. قلت لك ليس في كل ما في كتاب الكافي صحيح. ليس في كل. طبعا. يعني أنت تتكلم وذكرت لك الآن ما هي. لا إذا كان كذلك هذا الكتاب الذي عندهم أصح كتاب، كيف نأخذ كلام المعصوم؟ إذن نأخذ كلام المعصوم من أسانيد الكافي من أسانيده التي يحتجون، ما أدري يحتجون بها أو لا، من أسانيد الكافي عن علي رضي الله عنه أنه جاءه عفير حمار الرسول. نعم. اللهم صل وسلم عليه. أن عفيرا جاء إلى علي رضي الله عنه فقال يا أمير المؤمنين، أو علي يحدث عن عفير يقول إن عفيرا كلم رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا إسناد عندهم في الكافي عليه الصلاة والسلام. أن عفيرا كلم النبي صلى الله عليه وسلم فقال بأبي أنت وأمي يا رسول الله. حمار يقول للنبي بأبي أنت وأمي. قال بأبي أنت وأمي يا رسول الله. حدثني أبي عن أبيه عن جده عن حمار نوح أنه كان مع نوح في السفينة فمسح نوح على كفله وقال يخرج من ظهر هذا الحمار حمار يركبه سيد النبيين والمرسلين، فالحمد لله الذي جعلني ذلك الحمار. هذه أسانيد الكافي، أسانيد من حمير. إذن هذا إذا أردت أن ترجع، لا تقاطع، هذا إذا أردت أن ترجع إلى إسناده. أين ترجع؟ كتاب الحيوان للجاحظ، كتاب حياة الحيوان للدميري، حتى نرجع إلى إسناد هذا الحديث، لأنه يسألان عن الإسناد، إسناد صحيح وإسناد ضعيف. أنا أريد أن أعرف إسناد هذا الحديث من أين نرجع إليه. أنا بديك وقتك كامل. أولا نحن لا نعتقد بالحديث إلا إذا صح سنده، والسند هذا لا يفهم معنى السند. السند يعني فلان عن فلان عن فلان وليس الصفحات. اسأله عن السند يأتيني بالصفحات. نترك السند. هل صحيح أن إياب الخلق دينهم؟ أيها الشيعي، هل سمعت يوما شيعيا من أئمتكم أو علمائكم يروي حديثا ثم يقول بعد هذا الحديث من أخرجه؟ لا يذكرون أبدا من أخرج هذا الحديث. لماذا؟ لأنهم ليس عندهم علم بالأسانيد. الآن الدكتور أين الإسناد؟ هذا الإسناد صحيح أو غير صحيح؟ هذا كله من تدليسهم وكذبهم. انظروا ماذا يقولون في كتبهم.
هذا السبزواري يقول: أما الأخبار فمنشأ حصول التعارض فيها أحد أمور على سبيل منع الخلو منها، أنهم تعمدوا في ذلك كما يستفاد ذلك من جملة الأخبار. محمد جواد الشري يقول: كثير من تعاليمهم لم يعلمها العلماء معرفة اليقين، لأنها وردت في أخبار آحاد وبعضها متعارضة أو غير واضحة الدلالة. الطوسي يقول: ذاكرني بعض الأصدقاء بأحاديث أصحابنا وما وقع فيها من الاختلاف والتباين والمنافاة والتضاد، حتى لا يكاد يسلم خبر إلا وبإزائه ما يضاده، ولا يسلم حديث إلا وفي مقابله ما ينافيه. مقدمة التهذيب. الكاشاني يقول: تراهم يختلفون في المسألة الواحدة على 20 قولا أو 30 أو أزيد، بل لو شئت أقول لم تبقى مسألة فرعية لم يختلفوا فيها أو في بعض متعلقاتها. أحاديث أسانيد. يقول الحر العامل يقول: يستلزم ضعف أكثر الأحاديث التي قد علم نقلها من الأصول المجمع عليها لأجل ضعف بعض رواتها أو جهالتهم أو عدم توثيقهم، بل يستلزم ضعف الأحاديث كلها عند التحقيق، لأن الصحيح عندهم ما رواه العدل الإمامي الضابط في جميع الطبقات، ولم ينصوا على عدالة أحد في الروايات إلا نادرا، وإنما نصوا على التوثيق، وهذا لا يستلزم العدالة، حيث يوثقون من يعتقدون فسقه وكفره وفساد مذهبه، كما قال: لا يهمنا أن ينقل القرآن كفار، عادي ما في مشكلة، متواتر. هذا في الوسائل الجزء 30 صفحة 259. وقال الطوسي: كثير من مصنفي أصحابنا وأصحاب الأصول ينتحلون المذاهب الفاسدة وإن كانت كتبهم معتمدة. وهذا الوافي للكاشاني ماذا يقول في المقدمة؟ يقول: فإن كان جميع سلسلة سنده إماميين ممدوحين بالتوثيق سموه صحيحا. ثم يقول: وبعد، وهذا في صفحة 25: فإن في الجرح والتعديل وشرائطهما اختلافات وتناقضات واشتباهات لا تكاد ترتفع، بما تطمئن إليه النفوس كما لا يخفى على الخبير بها، فالأولى الوقوف على طريقة القدماء وعدم الاعتناء بهذا الاصطلاح المستحدث. وكذلك يقول الحر العامل في وسائل الشيعة، يقول: يستلزم ضعف الأحاديث عندنا جميعا، وهذا في الوسائل في الخاتمة صفحة 101. وأما رواة الشيعة فأوثقهم زرارة هذا أوثق رواة الشيعة على الإطلاق. يقول: ذكر لأبي عبد الله كلام نقل عن زرارة فقال: ليس هكذا سألني ولا هكذا قلت، كذب علي والله، لعن الله زرارة، لعن الله زرارة، لعن الله زرارة. وهذا في رجال الكشي صفحة 133. ويقول أيضا عن جعفر الصادق: إن ممن ينتحل هذا الأمر يعني الشيطان لا يحتاج إلى كذبه، وهذا في الكافي الجزء 8 صفحة 212. وشيخ الإسلام ابن تيمية ينقل عنهم يقول: سبحان من خلق الكذب وأعطى 9 أعشاره للشيعة. جابر بن يزيد الجعفي من أكبر رواة الشيعة، وهو مع ذلك يقول هذا الرجل إنه روى عن الباقر 70,000 حديث، وجعفر الصادق يقول: ما رأيته عند أبي قط إلا مرة واحدة. ويرون عنه أنه روى عن الباقر 70,000 حديث، ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. هذا بالنسبة لأسانيد هؤلاء القوم. ونرجع إلى نقاطنا التي قلت